في فبراير 2005 وصل على محطة تلفزيونية في مدينة ويتشيتا ظرف. جوه الظرف فلوبي ديسك بنفسجي صغير. المحققين أخدوها للمعمل، فتحوها ودوروا في محتوياتها، وفي ثواني قليلة المحقق اللي كان قاعد على الكمبيوتر بص في الشاشة وجسمه اتجمد. اسم واحد في ملف واحد في ميتا داتا الديسك: دينيس. 31 سنة من البحث، 10 ضحايا، ومدينة كاملة عاشت في الخوف. وفي الآخر القاتل أمسك نفسه بإيده. دينيس ريدر اتولد في 9 مارس 1945 في ويتشيتا، كانساس. خدم في سلاح الجو الأمريكي واتجوز وعنده ولدين. اشتغل في شركة ADT للأمن المنزلي، يعني كان بيركب أجهزة أمان في بيوت الناس. وفي 1991 بقى موظف حكومي مسؤول عن تطبيق قوانين الحي، وكان رئيس مجلس إدارة كنيسته المحلية وقائد كشافة. يعني الراجل ده كان بيركب أجهزة أمان في بيوت الناس، وفي الليل كان بيستخدم نفس المعرفة دي ضدهم. في أكتوبر 1974 ريدر بعت جواب لجريدة ويتشيتا إيجل وكتب: الكود بتاعي هيبقى ربطتهم، عذبهم، اقتلهم. BTK: Bind, Torture, Kill. ريدر اختار اسمه بنفسه وفخر بيه. في صبح 15 يناير 1974 ريدر دخل بيت عيلة أوتيرو وقتل جوزيف 38 سنة، وزوجته جولي 33 سنة، وابنهم جوزيف جونيور 9 سنين، وبنتهم جوزيفين 11 سنة. تشارلي أوتيرو كان عمره 15 سنة لما رجع البيت ولقى أبوه وأمه، ومعرفش إن أخوه وأخته اتقتلوا كمان إلا لما الشرطة أخدته للقسم وقالت له. قال: أنا شاكر ربنا كل يوم إني ما لقيتش جوزيف وجوزيفين، لأني مش عارف كنت هعمل إيه. عيلة كاملة في يوم واحد، وابن عمره 15 سنة رجع البيت وحياته اتغيرت في ثانية. في 17 مارس 1977 ريدر اقتحم بيت شيرلي فيان 24 سنة. كان أطفالها الصغيرين موجودين في البيت. ريدر حبس الأطفال في الحمام وبعدين خنق أمهم. الأطفال كانوا قاعدين في الحمام سامعين ومش قادرين يعملوا حاجة. في 8 ديسمبر 1977 ريدر اقتحم شقة نانسي فوكس 25 سنة وقطع خطوط التليفون وخنقها بحزام. وبعدين عمل حاجة ما حدش توقعها. ريدر بعد الجريمة روح تليفون عمومي واتصل بالبوليس نفسه وبلغ عن الجريمة وهرب. يعني هو بنفسه بعت البوليس للمكان عشان يتأكد إن العالم هيعرف إنه موجود. دولوريس ديفيس 62 سنة كانت متقاعدة وساكنة لوحدها. ريدر دخل بيتها بعد ما كسر باب الزجاج. ابنها جيف قال: أمي طبعاً طلعت جري، وساعتها شافته الوحش واقف قدامها. بعد ما قتلها ريدر رمى جثتها جنب جسر، وبعد أيام ولد كان بيمشي كلبه لقاها. ابنها قال: أمي كانت إنسانة جميلة من جوه وبره، وتعامل معاها زي كيس زبالة. بعد 1991 ريدر اختفى. مفيش جرايم، مفيش جوابات، مفيش أي حاجة. المحققون فكروا إنه مات أو في السجن أو تاب. الناس في ويتشيتا بدأوا يتنفسوا، بس ريدر ما كانش مات، كان بس مستني. في 2004 بعد 13 سنة من الصمت ريدر فجأة بدأ يبعت جوابات ورسائل تاني للبوليس والإعلام. ليه؟ لأن جريدة محلية كتبت مقالة قالت فيها إن BTK على الأرجح مات أو في السجن. ده جرح غروره، مش قادر يتحمل إن الناس تنساه.
ريدر بعت خلال 2004 جوابات وطرود للبوليس والإعلام تقريبا كل شهر. جوه الطرود أحاجي، فصول من سيرته الذاتية، عرايس مربوطة بنفس طريقة ضحاياه، وتذكارات من الجرايم الحقيقية. كان بيلعب وكان مبسوط. السؤال اللي دمره: في 2004 ريدر حط جواب في تراك بيك اب في موقف هوم ديبو. جوه الجواب سأل البوليس سؤال واحد: هل أقدر أبعت لكم فلوبي ديسك من غير ما تتتبعوا الكمبيوتر؟ كونوا صريحين. سؤال بسيط وإجابته غيرت كل حاجة. البوليس قرر يكذب عليه ونشر إعلان في الجريدة بالرسالة اللي ريدر طلبها: ريكس it will be okay، يعني تمام مش هينتبهوا. ريدر صدق. في 16 فبراير 2005 وصل على محطة تلفزيونية في مدينة KSAS TV في ويتشيتا ظرف، جواه فلوبي ديسك بنفسجي صغير مع جواب وسلسلة ذهبية وصورة غلاف رواية. المحقق راندي ستون فتح الديسك على الكمبيوتر. في الميتا داتا، البيانات المخفية، لقى إن الديسك تستخدم في كرايست لوثران تشيرش، وإن آخر حد عدل على الملف اسمه دانيس. في ثواني سيرش على الإنترنت عن كرايست لوثران تشيرش أدى الاسم رئيس مجلس إدارتها، دانيس ريدر. يوم القبض، المحققون حطوا ريدر تحت المراقبة وشافوا جيب تشيروكي أسود قدام بيته، طابق عربية من فيديو كاميرا أمان من أحد الطرود السابقة. في فبراير 2005 وقفوا على الطريق وأوقفوا عربيته. رجل في 60، شعر رمادي، وش هادي. سألوه: دانيس ريدر؟ قال لهم: أيوة. قالوا له: أنت BTK. في جلسة الاستجواب ريدر زعل من البوليس وقال لهم: ليه كدبتوا عليا؟ ليه كدبتوا عليا؟ الرجل قتل 10 أشخاص وزعلان إن البوليس كذب عليه. ريدر اعترف بتفاصيل مرعبة عن كل جريمة وصدر عليه حكم ب10 مؤبدات متتالية بدون إفراج. في الختام 31 سنة، 10 ضحايا ومدينة كاملة عاشت في الخوف. والرجل ده كان كل يوم بيروح الكنيسة، بيقود الكشافة وبيركب أجهزة أمان في بيوت الناس. اللي قضى على ريدر ما كانش الDNA ولا التكنولوجيا المتقدمة، كان غروره. مش قادر يتحمل إن الناس تنساه، فسأل البوليس سؤال وصدق إجابتهم. في الآخر أذكى حاجة البوليس عملها كانت كذبة واحدة بسيطة: